كراميل او كريمة الزبدة بالذوق الكراميل، ودرنا لهم شوكولا وزيناهم بالمكسرات. وهذه دوائر هادو اللي درناهم sablé ب la noix de coco، ودرنا لهم la confiture وزيناهم بالشوكولا البيضاء. نتمنى انه التشكيل هذا تاع الصابلي يكون نال اعجابكم، وصدقوني انه العجينة هذه تجي بزاف طرية. شوفوا، نقسم حبه فقط باش تشوفوا. شوفوا، تجي اكثر من رائعة وبزاف بنينه وتذوب في الفم. نتمنى انكم تجربوها وتنال اعجابكم، والى فيديو اخر بحول الله، استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.